Alors, سؤال رقم 10. L'obtention d'un brevet d'invention revêt quelques conditions. Alors, ملي كتبغي دير واحد البروفي تاخذ واحد براءة الاختراع. هذا الاختراع خصها شروط. الوغ في هاد الشروط كاينين لا نوفوتي. الوغ هنا هاد الاختراع ضروري خصو يكون جديد، يعني خص تكون فيه لا نوفوتي لا غارتي. لا غارتي كتكون في بعض يعني احجار وبعض المعادن. باردون. ولكن بالنسبه لي زانفونسيون ماشي بالضروري تكون انفونسيون غار. خاصها تكون نوفيل. لا غارتي ما كنقولهاش لي زانفونسيون. لابليكابيليتي شنو هي؟ انه داك لانفونسيون خاصها تكون ممكن التطبيق ديالها في قطاع مثلا مثلا الصناعي. يعني تستعملها في الصناعه وفي الاقتصاد ديالنا. وتكون انفونتيف يعني تكون يعني شي حاجه، يعني اختراع. ماشي غير شي حاجه، شي تحويل ديال شي شكل ديال شي اوبجي ولا تسميه اختراع. ولكن خص شي حاجه تكون انفونتيف، تكون شي حاجه جديده مجدده. سؤال 11. Parmi les obligations du commerçant. Alors les obligations du commerçant اشنا هما لي زوبليغاسيون ديالو؟ عندنا ثلاثه ديال الحوايج هنايا. لا توني ديال لا كونطابيليتي، لوفيرتور دان كونط بونكير، وعندنا لونغيسترومون ريجستر كوميرس. الجواب السي اللي هو لاشا دان فون دو كوميرس ماشي شرط انه باش يكون ان كوميرسون. السؤال 12. لي كونديسيون بور اتر كوميرسون اشنا هما؟ دوموند لوتوريزاسيون دو سون ماري بور اون فام ماريي. لا، المراه اللي مزوجه ما عندهاش، ماشي مابقاش مطالبه انها تاخذ الرخصه ديال راجلها، تقدر دير كوميرس بلا الترخيص ديالو. 18 ans pour les étrangers qui veut exercer pour l'étranger qui veut exercer le commerce. لا، les étrangers خص تكون عندهم 20 سنه. 20 سنه هي السن القانوني ديال المينور ديال الماجور étranger. 18 ans pour les marocains. oui un marocain il بغى يدير الكوميرس خص يكون عنده 18 ans الفوق. les médecins peuvent avoir le statut de commerçant. alors هنايا les médecins ما عندهمش الحق يكون عندهم ستاتيو ديال الكوميرسون بحالهم بحال لي زافوكا، لي ويسيي، العدول، وبعض المهن الحرة اللي خصها تبقى بعيدة على الشبهات وتكون يعني مستقلة بذاتها. السؤال 13. il existe plusieurs registres de commerce. كاينين جوج. كاين لو ريجستر لوكال، لو ريجستر سنترال، سي و دي هما اللي كاينين فقط. pour avoir le statut de commerçant il faut pratiquer le commerce. اشنو عندنا؟ خص يكون عندنا لابيتود وخص تكون عندنا لا بروفيسيون. يعني اذا خصنا تكون نديرو الكوميرس باغ ابيتود، وتكون عندنا البروفيسيون ديالنا هي الكوميرس. الوغ دون مانيير ابيتويل جواب صحيح. وعندنا دو فاسون اوكازيونيل لا، اللي كيدير مثلا كيبيع بعض مره كيبيع دي برودوي ولا شي حاجه ما كيتسماش ان كوميرسون. خص يكون كيديرها بطريقه مستمره. pour le compte d'autres personnes. لا، خص نديرو الكوميرس بور نوتر كونت، يعني نديرو الكوميرس لصالح ديالنا حنا الحساب ديالنا الشخصي. اون سون بروبر نون. هي هذه العكس ديال السي، دي العكس ديال السي. اذا الجواب هنا هو دو مانيير ابيتويل ا، و دي اللي هي اون سون بروبر نون. بيان سور ما نديروش بور لو كونت ديال ديال كيكان دوطر. الوغ هنا غنمشيو للسؤال 15. parmi les causes de radiation du registre commerce. alors باش من بين الاسباب باش انه يتشطب على الانسان من ريجستر كوميرس اش كاين؟ لو ديسي دو كوميرسون. هذه صحيحه لو كان زادت ليها ابري ان نون. الا مات الكوميرسون ما كنشطبوش عليه من ريجستر كوميرس سور بلاص، خصو تيكمل عام على الوفاه ديالو عاد كيتشطب عليه من ريجستر كوميرس. لانكاباسيتي مونطال ما كتشطبوش عليه من ريجستر كوميرس. لا ديشيونس كوميرسيال وي كتشطب عليه في لا ديشيونس كوميرسيال. لا سيساسيون داكتيفيتي بوندون بلوس دو 3 ans. الوغ هنايا الى حبس لاكتيفيتي اكثر من 3 سنين راه كنشطبوا عليه من ريجستر كوميرس بيان سي. اذا هنايا راه عندنا جوج ديال الاختيارات اللي صحاح هما السي و دي. السؤال 16. لي زاكت دو كوميرس باغ لا فورم شكون هما؟ عندنا الشيك. الشيك هو un acte civil. Les sociétés commerciales, ce sont des sociétés, des actes اللي هما par la forme صحيح B.
و lettre de change و بيا اوردر راه كاينين صريحين بشكل صريح في الكور حتى هما ce sont des actes de commerce par la forme. السؤال 17 pour qu'une marque soit déposée elle doit être nouvelle, distinctive, illicite, ni frauduleuse ni réceptive. Alors بالنسبة للسؤال 17 الجواب نوفيل ديستانكتيف خصها تكون لا مارك خصها تكون نوفيل وتكون يعني مختلفة على شنو كاين في السوق، خصها تكون جديدة وتكون مختلفة. إليسيت يعني خصها تكون غير قانونية، ما يمكنش، هذا جواب ما صحيحش. لا مارك خصها تكون قانونية، خصها تكون ليسيت ماشي إليسيت. إذا أو بي صحاح، سي غلط، دي ني فرودولوز ني ريسبتيف. إذا دي صحيحة لأن لا مارك ما خصهاش تكون فرودولوز، ما تكونش احتيالية، ما تكونش فيها الاحتيال على الأشخاص مثلا ولا على المؤسسات. السؤال 18 les éléments corporels qui composent le fonds de commerce. Le fonds de commerce كيكون مشكل من جوج ديال les éléments corporels و les éléments incorporels. alors les éléments corporels شنو هما؟ مثلا بحال لا marchandise، بحال l'outillage، الماتيريال، هادو corporel. و les éléments incorporels هما الكليونتيل، l'achalandage، البروفي، مثلا شي يعني شي مارك، لو نون ديال الفون دو كوميرس، يعني لونسين انسي دو سويت، كلهم انكوربوريل. هنا سولونا على لي زيليمون كوربوريل. اذا هنا شكون عندنا جوج حوايج، عندنا لي مارشانديز وعندنا لوتياج او الماتيريال الا كان ماتيريال. الوغ عندنا هنايا بي و سي، جواب 18 بي و سي هما اللي صحاح. Alors, le propriétaire du fonds de commerce n'est pas tenu à payer une indemnité pour refus de renouvellement du bail commercial. Alors, هنا رجعنا لك السؤال اللي هضرنا عليه قبيله ديال لانديمنيتي ديفيكسيون. هنا قال لك بان هذاك البروبريتير ماشي مطالب انه يخلص ديك لانديمنيتي دو ديفيكسيون، ولكن من الحالات قلنا لكم ديك الساعه، شرحت لكم قلت لكم بان في حاله ديال انه اذا كان داك اللوكاتير ولا داك البايور كيتكرس لينا على المحل، كيتكرس لينا على ليموبل، على الفون كوميرس، يعني من ناحيه يعني كيديغرادي لنا لا بروبريتي، هنا راه كنقدروا ما نجددوش مع الكونطرا وما نخلصوش ليه لانديمنيتي. الوغ شنو هما الاجوبه اللي عطاونا هنا؟ اون كا دو مونكمون او بايمون دو لويي بار لو لوكاتير. هنا جواب صحيح، اذا كان ما كيخلصش لينا الكرا حتى هي من بين الاسباب اللي تخلينا ما نجددوش مع الكونطرا بيان سور. عندنا بي ديغراداسيون او ابي دو جويسونس، يعني كيخسر لينا المحل ديالنا، كيديغراديه، حتى هنا راه يمكن لينا ما نجددوش معاه وما نخلصوش ليه لانديمنيتي. الوغ سيسيون او سو لوكاسيون ايريغوليير. الوغ هنا مثلا كيبيع، انا كاري ليه وهو كيكري لواحد اخر، ولا كيبيع ليه كيكري ليه حتى هو مره اخرى. هنا كيمنع القانون انه يكري عاوتاني مره اخرى لواحد اخر بلا اذن. هنا كيحاول يقدر هنا البروبريتير ما يجددش معاه الكونطرا دو باي. الوغ لي ميزور، السؤال الاخر. الوغ هنايا قلنا شنو الاجوبه هما ا بي او سي. الوغ دير لا اون كا دو ديموليسيون دو ليموبل بور كوز دانسالوبريتي، الا كان شي مشكل هنا باش غادي تريب المحل ولا شي حاجه وغادي تشري عليه، راه خصك تخلص ليه لي زانديمنيتي ديالو. السؤال رقم 20 les mesures prises en faveur des créanciers du vendeur du fonds de commerce. Alors là, les mesures pour les créanciers ديك الساعه تهضرنا على الفوندور. alors l'action résolutoire قلناها هي متعلقه بالفوندور، البريفيليج دي فوندور حتى هي ديال الفوندور، لوبوزيسيون هذا سي ان بريفيليج ديال لي كريونسي. داكوغ. اذا هنا السؤال رقم 20 عندنا لوبوزيسيون. alors لوبوزيسيون ديال لي كريونسي، وعندنا لو دروا دو سويت حتى هو من الحقوق ديال اولا التدابير اللي مديوره باش تحمي الحقوق ديال لي كريونسي. اذا الجواب سي و دي هما الصحاح في السؤال رقم 20. La radiation du registre de commerce peut s'opérer d'office، يعني التشطيب من الريجستر كوميرس ممكن يدار اوتوماتيكيا، يعني بلا ما تطلب طلب، يعني يدار لك سميتو عليه التشطيب، كيشطبوا عليك هما ابري اش ابري لاشا دان نوتر فون دو كوميرس. لا،
après la déchéance d'un commerçant suite à une décision judiciaire. Oui إلا كان شي قرار يعني قضائي راه كيتشطب عليه على يعني بعد القرار ديال القاضي بأنه يتشطب عليه من ريجيستر كوميرس. Après le décès du commerçant depuis plus d'un an. ها هو داك السؤال الاختيار اللي هضرنا عليه قبيلات. هنا راه plus d'un an إذا كيتشطب عليه مباشرة. الجواب صحيح حتى هو. الوغ بي و سي صحاح. Après le nantissement du fonds de commerce. لا ما يمكنش نشطبوا عليه إلا رهن الفون دو كوميرس ديالو. إذا بالنسبة للسؤال 21 الجواب اللي قلنا هما بي و سي. Alors 22 quels sont les éléments qui ne sont pas corporels au fond de commerce. يعني ماشي corporel يعني incorporel. شكون هما قلنا هو le nom commercial, l'achalandage, alors marchandise corporelle ما نهزوهاش و la clientèle. إذا A B و D. هنايا السؤال 22 A و B و D. Alors هنا les mesures في السؤال 23 les mesures prises en faveur de l'acheteur. هذاك اللي غيشري الفون دو كوميرس شنو هما لي ميزور اللي داروا باش يحميوه. الوغ واش لونشير دو سيزيام لا لاشتور ماشي لونشير. لونشير دو سيزيام كدار الكريونسيي. واش لا كلوز دو نون ريتابليسمون. الوغ لاشتور وي كنديروا معاه لا كلوز دو نون ريتابليسمون يعني غنبيعوا ليه داك الفون دو كوميرس وما نرجعوش ليه فيه وما نجيبوش لا كونكورونس اللي ديرونجي. ما نبيعش ليها مثلا واحد المحل ديال طنجارت ويشري عندي الفون دو كوميرس ديال طنجارت والغد ليه نحل انا محل حداه ونعاود يولي انا حيت بعت ليه الفون دو كوميرس ديال طنجارت بعتو ليه بالكليان ديالو. الا مشيت حليت حداه الغد ليه راه دوك الكليان ديالو اللي بعت ليه انا مع الفون دو كوميرس غيوليو يجيو عندي سو كيفي راه بحال الا بعت ليه وحيدت ليه لي كليون. اذا هنايا ما يمكنش. اذا هنا لا كلوز دو نون ريتابليسمون هي الجواب الصحيح فقط. 24 لاكسيون ريزوليتوار بيرمي. الوغ شنو هي لاكسيون ريزوليتوار؟ قلنا هي كتانولي البيع ديال الفون دو كوميرس الا كان شي مشكل ديال الخلاص مثلا كمثال ما بغاش يخلصك هذاك اللي شرا من عندك الفون دو كوميرس. الوغ لاكسيون ريزوليتوار بيرمي دو سيدي ديفينيتيفمون لو فون دو كوميرس. لا ماشي باش تبيعو في خطره يعني تسمح فيه ديفينيتيفمون. لا داشتي ا كريدي لو فون دو كوميرس. لا شنو هي لاكسيون ريزوليتوار؟ هي السي هي انولي لا فونت اي ريبروندر سون فون دو كوميرس. درت واحد العمليه ديال البيع وبعت للسيد الفون دو كوميرس ديالي. اذا ممكن كنفعل هاد لاكسيون هادي ريزوليتوار وكنرجع ليه يعني كيرجع ليا الفون دو كوميرس ديالي حيت ما خلصتيش مثلا في الفلوس اللي اتفقنا عليهم. لو نونتيسمون بيرمي de comprendre plusieurs éléments. Alors, peut comprendre plusieurs éléments. Alors, nantissement, شنو كيكون فيه؟ قلنا راه كيكون فيه لا كليونتيل لو باي لو نون كوميرسيال. لا مارشانديز ما كتدخلش في النونتيسمون. لا مارشانديز مديوره باش تباع وتشرى ما يمكنش نرهنوها عند اي واحد. اذا المارشانديز بوحدها هنا في السؤال 25 اللي خصها تخرج من هذا السؤال هذا في الاختيارات. اذا غناخذوا غير بي سي و دي. 26 dans le cadre de l'allocation gérance le gérant a le droit. اشنو عنده الحق هذاك اللي غيدير الجيرونس ليبر فاش عنده الحق بالنسبه للوكال. الوغ واش دو نونتير لو فون دو كوميرس واش عنده الحق يرهن الفون دو كوميرس؟ لا ماشي ديالو. دو فوندر لو فون دو كوميرس؟ لا ماشي ديالو. هو غير داير جيرونس ليبر. دو كونتينيي لو ميم كوميرس كو لو بايور ولا دو سولوي لو فون دو كوميرس؟ لا. الوغ هنا لو جيرون خصو يكمل نفس الكوميرس. الا كريت لشي واحد جيرونس ليبر كريت ليه قهوه خصو يخليها قهوه. كريت ليه محل ديال الحداد السودور خصو يكمل سودور في المحل ما يبدلش لاكتيفيتي. 27 لا كاباسيتي اون دروا كوميرسيال ماروكان اي دو. الوغ هنايا السؤال 27 شنو هي لا كاباسيتي في الدروا ماروكان؟ قلنا لا كاباسيتي هي 18 عام بالنسبه للمغاربه 20 عام بالنسبه لي زيترونجي. هنا اختيار A قالك 18 عام pour un homme marocain جواب صحيح. 20 ans pour une femme marocaine لا تا هي 18 ans. 16 ans pour les étrangers لا 20 ans normalement. 20 ans pour les femmes et les hommes marocains لا. إذا الجواب صحيح بوحدو هو A. 28 l'indemnité d'éviction هي اللي هضرنا عليها قبيلات.
الوغ لانديمنيتي ديفيكسيون اللي هضرنا عليها قبيله قلنا هي doit être attribuée او لمن كتعطى ديك لانديمنيتي شكون كيشدها شكون كيستافد منها هذيك لانديمنيتي ديفيكسيون ولا الفلوس اللي كتعطى لشي واحد بعد ما كتبغيش تجدد معاه اللويي ولا الباي كتعطى واش للبايور اللوكاتير تريبيونال ولا لي كريونسي هي كتعطى اللوكاتير داك اللي كان عندنا لو فون دو كوميرس يعني جاوب به هو اللي صحيح 29 لا جيرونس ليبر سوبوز دو بايور شنو واش une publicité au journal d'annonce légale une radiation du registre de commerce هذا لو بايور مول المحل une inscription modificative au registre de commerce une publicité au bulletin officiel alors بالنسبه لهذا السؤال راه كلشي اجوبه صحاح داك اللي غيدير لا جيرونس ليبر خصو يدير لا بوبليسيتي جورنال دانونس ليغال ويديرها ويدير بوبليسيتي في البولتان اوفيسيال وخصو يعني جوج اختيارات اما يدير رادياسيون من ريجيستر كوميرس يشطب على راسو من ريجيستر كوميرس ولا يدير واحد لانسكريبسيون موديفيكاتيف في ريجيستر كوميرس يقول لهم يموديفي في ريجيستر كوميرس بانه راه ولا داير لا جيرونس ليبر ما شادش المحل ما بقاش شاد المحل ديال ولا عاطيه جيرونس ليبر لشي واحد اخر. السؤال الاخير لو نونتيسمون غون لي كريونس اكزيجيبل الوغ ملي كترهن مثلا فوند كوميرس الناس اللي كيتسالوا كيوليو ضروري كيوقفوا لك على الفلوس خلصنا دابا شكون هادو اللي كيوليو كيتسالوك انك تخلصهم سور بلاص واش لي كريونسي نونتي ولا لي كريونسي شيروغرافير ولا بوستيريور او نونتيسمون ولا بورتي تو لي كريونسي الوغ هنايا لي زونسيان لي كريونسي نونتي ولي كريونسي شيروغرافير هادو بوحدهم اللي كيكونوا من حقهم يجيو ياخذوا فلوسهم سور بلاص لان انت رهنتي يعني رهنتي الفوند كوميرس خصهم يجيو يسترجعوا الفلوس ديالهم ولكن الكريونسي اللي هو بوستيريور او نونتيسمون يعني هذاك واحد الكريونسي تا رهنتي انت المحل عاد ولا هو كيتسالك هذاك راه غيبقى يتسال ما غيتسالش الفلوس يعني ما يتسالكش انك تخلصي الفلوس في البلاصه لان اصلا هو جا مورا الرهن. هادو هما الاجوبه اللي كاينين كاملين هادو هما 30 سؤال. كنعتذر على يعني بكونني مريض شي شويه عيان يعني مروح ما قدرش نهضر بصوت مرتفع بزاف وشويه ديال السيلان الانف. نتمنى يكون الشرح شويه واضح وباين وان شاء الله حاولوا تقراو خذوا لي شابيتر يعني ديال الكتاب وطلعوا عليهم ضربوا شابيتر بشابيتر وخدوا غير واحد لا بروميير ليكتور بالنسبه للناس اللي عمرهم قراوه واحد البروميير ليكتور مع التصحيح ديال هذا الامتحان راه غتكون ان شاء الله موجودين ليكزامان وان شاء الله غادي تجيبوا اون مونسيون كاملين. الله يسهل عليكم بسلامه تصبحوا على خير.